مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في هذه القناة الاحتياطية الأولى. للملتحقين الجدد بهذه القناة أدعوكم إلى الاشتراك في هذه القناة إلى جانب القناة الأولى تحسبا لغلقها. إذن اليوم أردت أن أريكم طريقة لتصفح موقع بنسديرة فلاش نيوز. هذا الموقع الذي يحتوي على الكثير من أخبار بنسديرة، لكنه للأسف محجوب عن الجزائريين أو محجوب داخل الجزائر. أتيت لكم اليوم بطريقة لكي تتصفحوا هذا الموقع بكل حرية من داخل الجزائر. إذن لنبدأ على بركة الله. إذن مشاهدينا الكرام، هنا هذا هو الموقع flashnews.bensdira.com. نضغط، لكن الموقع لا يدخل كما تشاهدون. الموقع يأبى الدخول، لا أستطيع الولوج إلى الموقع، بالرغم أني أضغط على الرابط لكن لا جدوى كما تشاهدون. نعم، لا أستطيع الولوج إلى هذا الموقع. إذن كما تشاهدون أنا أقوم بالتصفح من متصفح أوبرا، هو متصفح مشهور فيه خدمات جيدة. لنحاول استغلال خدمة من الخدمات المتوفرة على هذا المتصفح. إذن لنفعل خاصية ال VPN. هنا خاصية ال VPN، نفعل خاصية ال VPN وهي خاصية مجانية. نعم، فعلنا خاصية ال VPN. الآن لنحاول الدخول من جديد للموقع. نعم، لقد دخلنا إلى موقع فلاش نيوز بنسديرة. هذا هو الموقع بكل اختصار. إذن تاريخ اليوم الجمعة 17 سبتمبر 2021. هذا هو موقع بنسديرة. الشرطة الألمانية توقف عدد من الأشخاص بعد تهديدات بهجوم على كنيس. جريمة قتل المواطن 20 عيسى ابن الشهيد في بلدة طارق بن زياد ولاية عين الدفلة. أكمل القراءة. يوجد هنا فيديو. نعم، هذا هو موقع فلاش نيوز بنسديرة، فيه الكثير من الأخبار المهمة. إذن هنا الرئيسية: قضايا وملفات، أخبار سياسية جزائرية عربية دولية، مراسلون، نشرة الأسرار، مكتبة الفيديو، واتصل بنا إن أردت الاتصال بالسعيد بنسديرة. مكتبة الفيديو على ما أظن هي غالبا الفيديوهات المنشورة أو التي قام بنشرها على اليوتيوب، أو ربما روابط. نعم، هي الروابط مباشرة إلى اليوتيوب منذ 4 أيام. إذن كما تشاهدون لا توجد زيارات كثيرة على الموقع لأنه محجوب. الخميس 9/9. هذه آخر الفيديوهات المحملة على الموقع. إذن كما قلت، بنسديرة لا يهتم كثيرا بهذا الموقع لأنه محجوب على الجزائريين،
فلو أردتم تصفح هذا الموقع كما قلت، تصفحوا أو استخدموا متصفح أوبرا، وفعلوا خاصية ال VPN. هي خاصية مجانية، هي ليست خاصية مدفوعة مثل ال VPN المتوفر على كاسبرسكي، على برنامج الحماية الروسي كاسبرسكي. إذن كما قلت، هذا المتصفح جد رائع، أنصحكم باستعماله لتصفح موقع فلاش نيوز بن سدير السعيد. تجدون فيه أخبار كثيرة، أخبار مهمة. وكما قلت، دون أن تنسوا الاشتراك في هذه القناة، لأنها القناة الاحتياطية في حال ما إذا تم تعطيل القناة الأولى كما سبق وحدث ذلك قبل 2 أو 3 أشهر، واضطررنا إلى التوقف عن بث فيديوهات بن سديرة والأخ رافع 156. أنصحكم أو أطلب منكم الاشتراك في هذه القناة الاحتياطية لكي أتواصل معكم أنتم متابعي قناتنا والمهتمين بنشاطنا. أنا مجرد يوتيوبر أنشر لبن سدير السعيد، لأني حقيقة لمست في هذا الشخص نية صادقة عبر نشاطه. لمست أنه يريد إصلاح وتطهير النظام الجزائري من الفاسدين وما أكثرهم، من خلال نشاطه. فالمتتبع الوفي لهذا الإعلامي يجد أن هذا الشخص أو هذا الإعلامي الجزائري المقيم ببريطانيا لديه معلومات كثيرة تخص أمور أو مواضيع كثيرة تخص أمور مهمة داخل النظام، وهو لم يخن البلاد أبدا مثل ما فعل بعض الإعلاميين وبعض الناشطين السياسيين. إذن إخواني الكرام، بدون إطالة أنصحكم بالاشتراك معنا في هذه القناة. أتمنى أن يكون هذا الشرح قد لقى إعجابكم ورضاكم. إذن سأحاول على طريقة أخرى لكي تتصفحوا موقع فلاش نيوز بن سديرة عن طريق الهاتف. إذن ربما توجد تطبيقات VPN، توجد طبعا تطبيقات VPN لم أستعملها قط صراحة، لكني سأحاول البحث عن ذلك ومساعدة المهتمين بنشاط بن سديرة في الدخول والولوج وتصفح الموقع الإلكتروني. وكما تشاهدون موقع به الكثير من الفيديوهات، أيضا قضايا وملفات. توجد أمور كثيرة، فيديوهات غالبا وبعض المقالات أيضا. أكمل القراءة. إذن أعتذر على هذا التأخير في التحميل. هذا هو حال الإنترنت في الجزائر للأسف. إذا ننتظر التحميل. على كل حال، لقد أريتكم الشيء المهم الذي يجب أن تشاهدوه، وهو طريقة تصفح موقع بن سديرة عن طريق الويندوز داخل الجزائر. كما قلت، أعدكم أني
آتيكم بحل لتصفح الموقع عن طريق الأندرويد أو الأندرويد. إلى ذلكم الحين أستودعكم الله وتحياتي إليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.